du Wydad, quand on a été adulé par ce public, c'est compliqué de ne pas vouloir revenir. Oui, mais écoute, c'est Mohamed, bonsoir. D'abord, ça fait plaisir que... Parce que tu sais, ta maison, c'est toujours ta maison là où tu as grandi. Quand tu reviens, c'est toujours avec beaucoup d'émotion. Et quand tu as joué au Wydad, comme lui, il a grandi. Moi, j'ai toujours prôné ça. J'ai dit, écoute... Tu trouves que les dirigeants du Wydad ont pris la bonne décision, justement, en ramenant d'anciennes gloires du club? Tu connais que je suis pas d'accord du tout avec la politique de M. Nasseri. Tu le sais. Je le critique tout le temps. Mais même s'il gagne. Même s'il gagne. Moi, s'il gagne, parce que moi, non, c'est pas Khalid Nasseri. Moi, je suis là pour le football. Moi, Nasseri, quand j'étais au football, personne ne connaissait Nasseri. Oui, mais tout le monde le connaît aujourd'hui parce qu'il est ultra titré. Écoute-moi, Hamid, quand je suis venu au Maroc, je jouais. Ouais. Moi, je connaissais mes quoi. Bien sûr. Tu es d'accord avec moi pour dire, Ousmane, écoute-moi. Et je lui dis bravo. Alors, c'est une bonne chose ou pas? Bravo à Nasseri. Je dis bravo quand tu ramènes Ben Cherifa à la maison, je dis bravo. Voilà, tu as compris. C'est comme ça. Un club, les joueurs, ils doivent vendre les légendes. Au Bayern, quand tu rentres, tu vois Beckenbauer, tu vois Rummenigge. Tu vois Honest. Et tu respectes l'institution, Ben Cherifa. Et les joueurs, ils respecteront l'institution. Parce que c'est une légende qui est là. Hassan Nader, Gilali Fadel, Moussa Ndaou, et j'en passe, Hassouni, je dis Azmi, Achab, Abrahami. Et c'est des gens compétents, mais il faut qu'ils sentent qu'on leur donne confiance. Nous, on préfère amener un Français, ou bien un Européen en général, et dire que Adou Magurch Farha. Tu comprends? Il n'a rien, il n'a aucun passé en Europe, il le préfère à une légende du club. Il ne donne pas de l'importance, vous l'êtes Farha, vous l'êtes de... Donc pour toi, Ousmane, c'est un choix judicieux, c'est Mziana El Wydad, le football, tu sais, Hamid, je vais dire une chose aujourd'hui. Les Européens, ils payent des stages à leurs anciens joueurs pour aller se former. Oui. Ils te disent que ces messieurs-là, ils ont fait tous les anciens joueurs dans des clubs, ils ont pris les rênes. Que ce soit Deschamps, que ce soit Le Guen, Vincent Guérin. Et on leur ramène Luis Fernandez, Alain Giresse. C'était qui? C'était comme Zaki, comme Baba, comme Chérif, comme Amanla, comme Bouderbala, mais on leur donne de l'importance, leur pays leur donne de l'importance, leur football leur donne de l'importance. C'est le cas là, Ousmane, visiblement. Voilà, mais quand maintenant, je dis bravo à Nasseri. Alors justement, Ousmane, on va profiter justement que si Mohamed Ben Cherifa soit parmi nous et c'est un plaisir de l'avoir et je le remercie encore une fois du fond du cœur. Est-ce que tu aurais une question à poser à Mohamed Ben Cherifa? Non, bien sûr, Ousmane, je voulais le souligner par rapport à la prochaine critique, dit monsieur Nasseri. Là, au moins, ce soir, tu nous as dit bravo à Saïd Nasseri d'avoir ramené Si Ben Cherifa. Krimo, une réaction justement de Si Mohamed Ben Cherifa Felwida. Tu partages la vidéo. Vous connaissez mes conditions. Moi, j'ai toujours été pour tout ce qui est les joueurs qui ont fait le bien pour le football marocain, que ça soit Al-Fis ou que ça soit lui, le Wydad. Moi, je lui dis merci, bien sûr, Nasseri, merci aussi à Benzati, parce que peut-être pas l'accepter, hein. Ouais. Il l'a accepté parce qu'il sait que c'est un élément, le Hajj, c'est un gars qui est sage, qui est sérieux. Au Fus. Merci, monsieur Fus, qui l'ont laissé partir. Oui. Parce qu'il il travaillait avec les jeunes, il connaissait bien les jeunes. Mais tout ça fait que, le problème, c'est qu'il y a Hamid, c'est qu'il faut, quand il y a un joueur comme ça, de qualité, un entraîneur de cadre comme ça, il faut en profiter. Il faut en profiter, il faut en profiter, il faut prendre beaucoup de choses de l'entraîneur. Alors c'est pas pour faire on fait pas le buzz, mais on fait le buzz bien. Mais il faut travailler, il faut lui donner les moyens de travailler, parce que quoi qu'il arrive, adjoint, vous savez maintenant, adjoint, ça veut rien dire. Adjoint, il fait le job, adjoint, il fait beaucoup de choses, mais ça n'empêche pas. C'est important un adjoint quand même, Akrim. كل l'autre entraîneur, parce que l'autre كي مريح اش كيدير حتى يدير اش كيدير كاع داك لونترينور اش كيدير باق واقف تعطينا الهضره المدرب الجوال كيخدم والفيزيك il faut dire les choses comme ils sont, la vérité.
C'est pour ça que je dis, Hajj, il faut quand même qu'on en profite, le Hajj, dans beaucoup de choses, dans l'équipe bien sûr, mais dans tout ce qui est autour du club, dans le staff, dans les jeunes, parce qu'il a passé par là. Et dans l'ADN du club. On n'a rien contre, nous. On peut qu'être qu'heureux. Hein. Alors j'imagine que tu es d'accord avec Ousmane, c'est une bonne chose pour le Wydad de ramener des anciens. Hassan, je suppose que tu es d'accord avec Ousmane, avec Krimo, avant de poser une prochaine question de la c'est Mohamed Ben Chalifa. Ah oui, bien sûr. Bon, comme je connais le Wydad, quand je vois ce qui s'est passé dans le Wydad, surtout le problème des ex-joueurs, du Wydad ou l'adjoint. Mais laissons garder de parler de Wydad. Un adjoint, tu sais, un adjoint, c'est toujours très important. Bon, quand je t'avais dit, je suis au Portugal, j'avais même, par exemple, le cas du Porto, les Benfica, ils avaient même deux adjoints, des ex-joueurs. Des ex-joueurs qui jouent même, qui jouent un étranger, qui demandent toujours des adjoints. Même qui jouent, bien sûr, qui joue un entraîneur qui joue Maga, l'adjoint Diallo, mais qui a دائما l'ex-joueur, فهمتيني الجميل ديالو فهمتيني. Après, parce que l'adjoint, il peut rester dans le club, il peut même lui prendre l'équipe, ou là, bon, كيقدر يمشي في حاله تا هو كيقول لك نو انا بغيت نولي نيميرو 1 كيمشي صافي تعطي ديك لا كونفيونس ديك ليكسبيريونس وكيمشي لان اوتر كلوب. Donc حنا في الوداد كنقولوا مي الوداد quand je parle de Wydad, c'est parfois bon, c'est normal. Je suis Wydadi, quand je parle du Wydad, je parle du cœur, c'est l'amour de Wydad, tu فهمتيني. Bon, c'est comme ça qu'on doit s'équiper. Bien sûr, j'imagine que Ben Chalifa, c'est pareil. Bon, Ben Chalifa, bon, je suis content pour lui, il est l'équipe, c'est ce qu'on veut. C'est pas toujours les mêmes. Bon, le Wydad a fait des milliers de joueurs. Quand on parle de Wydad, on parle de Nadi Wydad Riyadi. Donc, qu'il y a des joueurs compétents, des grands noms, les deux of Wydad. Les jeunes Hesbor, ما غنساليوش. ما كاينينش ما غنتقادوش منهم. Donc c'est bien de retrouver une des légendes de Wydad. Ah oui, bien sûr, tu sais, bon, je vais être clair. انا نقول لك من هنايا كاينين دي جون اللي ما باغيينش داك لي زيكس ديال الوداد يكونوا في الوداد. علاش؟ ما باغيينهمش ديك لا ليجوند اللي كدوي عليها دابا كاين فهمتيني ما باغيهاش تكون داك لو نون اللي لعبوا عطا الوداد ما باغيينوش يكون تما. يبريفير يكون واحد اخر فهمتيني ما يكونش عنده حتى علاقه بالوداد يكون تما. كاينين الناس كنعرفوهم بسمياتهم بكل شيء ليهم. دونك ملي كيكون ولد الوداد كيبغي الوداد بس سي با كيسيون انا كونتر ان اترونجي ولا شي حاجه نصير غير افوغ ليترونجي مي الفو الوداد ملي كيكون بحال لوكا ديال بن شريف بيان سور كتفرح له كتشوفوا ميم دوك لي جوار اللي جايين اللي تعلموا اللي دربوا في لي جون مشاو لي زيسبوار دابا جايين عطا الله لي لون ديال الوداد. سي بور سا انا كنظن بان بان الناصري يعني دارها مزيانه. ابخي لا ميور دي خصها تكون لان هذه خصها تكون الناصري كنخصو هذه خصها تكون دائما ودارها مزيانه. ما بقاش دائما تيقولوا له حيت كاين اللي ما باغيش كاين اللي كيقول ليه لا بلا ما تجيب دوك لي زيكس فهمتيني. كاين اللي كيقولها ليه فهمتي بون اسمح لي راه عارفين كلشي اش واقع كنسمعوا كلشي. دونك مي دابا دار بن شريفه بيان سور كاين بن شريفه عطا الله لي نو كل بن شريفه هو كاين اليوم غدا غيجي واحد اخر بعدو غيجي واحد اخر راه ما جايين بزاف ديال هذه لا لوجيك سي كان انسيان دو اس بيان سور اون ميم طون الا ما داك ليكس ما بقاش في الوداد كاع غادي يمشي لبلاصه اخرى فهمتيني. نوت كلوب مي هنا كيبقى دائما لو كلوب يعني عطاه واحد لا كونفيونس عطاه فهمتيني باش يخليه حتى هو. انا بغيت جو فو فير رياجير ايفيدامون سي محمد بن شريفه باش يقول لنا لوي سكي بونس داكشي اللي تقال مع حسن مع عثمان مع كريمو. جيمغي رابلي اوسي لو بالماريس ديال سي محمد بن شريفه شامبيون دو ماروك en 2006 4 ديال لي كوب دو ترون 97 98 2001 2010 سوبر كوب دو ماروك 2 fois la coupe des coupes une fois la coupe des confédérations une fois championnat ديال القطر parce qu'il a une expérience professionnelle au Qatar في الكلوب ديال السد القطري. ربح الشامبيونات ديال القطر en 2004 et puis finaliste en 99. Alors justement, سؤال سي محمد بن شريفة معنا et c'est un plaisir سي محمد بن شريفة. je voulais faire réagir justement sur ce qui a été dit. Alors c'est rare سي محمد أن عثمان يجي يقول لنا bravo لسي سعيد الناصري. C'est une bonne chose pour nos trois consultants que évidemment une légende du club retrouve son club الوداد. أجر لك أنت سي محمد. D'abord je remercie mon frère Ousmane. يعني بكل صراحة تنقدر يعني الفرحه ديالو القدوم ديالي انا كنظن بالنسبه له هو شخصيا يعني عنده يعني شوف وجهه النظر ديالو
يعني شوف بالنسبه لي انا ملي كنهضر على واحد الشخص كنشوف يعني النتائج على ارض الواقع. النتائج هي اللي كتعطيك التقييم ديال واش كاين عمل ولا ما كاينش عمل. فالرجوع للاخوان حسن فضيل بكل صراحه هو الاخ ديالي ودوزت معاه وكندوز معاه وكنحتارمو بزاف. فبالنسبه لي بالنسبه للكارير ديالي يعني مشى دار لي فورماسيون يعني مشى كون راسو. بكل صراحه درت لي فورماسيون يعني دوزت لي ديبلوم ديالي مشيت درت لا فورماسيون في لانفورماتيك في لي لونغ. فهمتيني بغيت نكون راسي انت ثاني في واحد لو نيفو. خصك تدخل هذا المجال ديال التدريب. خصك يكون عندك ان باكاج ريش فهمتيني. وابارتا خصك تعرف داك كومون تو دو كومونيكي افيك لي جوور. تعرف لان هو كل جوور عنده لو كود تيم ديالو. دونك بالنسبه لي مشى دار واحد الفورماسيون ديال الكوتشينغ مونتال اللي بكل صراحه اللي عاونتني بزاف في الكارير ديالي مع او نيفو ديال لي جون. لان هو باش تشوف ان جون كيتانتيغرا في ليكيب ديما تيكون ان بروبليم. فالحمد لله. Alors justement, سي محمد ابروبو دهاد لو بوان كنت بغيت نسولك لان انت كنتي شاد ليكيب اسبوار ديال الفتح الرباطي وشفنا ايفيكتيفمون كو فوز افي برودوي. شفنا هاد ليكيب ديال لو فوس سي بارمي لي رار زيكيب اللي كتلعب بزاف ديال لي جون. شنو هي لا ريلاسيون كومون تو ترافاي جوستومون افيك لو كوتش برينسيبال دو فوس ا ليبوك كان والد الكراكي ensuite il y a eu سي الخلفي. شوف اهم حاجه كتكون لا كونفيونس وكتكون لا كومبيتونس. يعني ملي كتكون لا كونفيونس ولا كومبيتونس جوج ديال الحوايج راه ضروري. صافي اللاعب كتجبد عنده كلشي وكتنزل مع الارض يعني كتنزل مع المستوى ديالو. وكل جوار عنده لو كود بين ديالو. كاين اللي كتاخذ معاه كافي كاين اللي كتمشي تعشى معاه كاين اللي كدير ليه دي كادو باش موتيفاسيون كاين اللي كتعطيه لو بروجي ديالو هو انديفيديوال. اشنو هو لي زوبجيكتيف ديالو واش باغي يلعب الكره ديال كاري في المغرب باغي يزيد لقدام. لا بليبار ديال الجوار ما كتلقاش عنده ان اوبجيكتيف. يعني لاعب الكره ما عندوش اون امبيسيون انه يمشي بعيد. فوالا يمشي بعيد مثلا يمشي ليكيب ناسيونال يخرج لوروب يلعب في الهو نيفو. انا ديما داك الاكسبيريونس ديالي اللي خديت من عند حسن ولا من عند ناظر من عند فخر الدين ولا داودي ولا كاع الاخوان اللي لعبنا الكره ولا بكل صراحه هذا هو لورو ديالي انا. فالحمد لله هذا كنت فور في هذا لو كوتي. Donc quelque part c'est de la transmission de savoir ياك سي محمد. بيان سور ودابا في الفتح راه دابا 12 زون دابا تقريبا راه واحد 12 جوار اللي طلعت ليكيب برو والحمد لله. بكل صراحه فبالنسبه لي ملي رجع الفريق الوداد البيضاوي رجع بواحد الباكار رجع بواحد دي زوبجيكتيف ديالو. يعني شيخ مدرب اللي بكل صراحه سي فوزي بنزرتي بالنسبه لي انا كان باغي يدير واحد لا فورماسيون عند كلوب ولا عند بيلسا ولا عند زيدان غيخلص واحد 200,000 درهم. هاد ليكسبيريونس غروند اكسبيريونس اون ريشيس بالنسبه لي انا اللي غتكون اون فالور اجوتي في الكارير ديالي مع سي فوزي بنزرتي. parce que c'est le coach il est beaucoup titré en Afrique. C'est vrai que بنزرتي راه باش تخدم مع البنزرتي راه خصك تكون محظوظ بكل صراحه. يعني انا كنسمع عليه وكنعرفو نوم بيغان اللي بكل صراحه انا بالنسبه لي انا سيارتي نكون معاه. دوك اتيت بيرسونيل انت براسك غادي تتعلم بزاف مع فوزي بنزرتي بالاكسبيريونس ديالته. دابا شوف سي حميد دابا لو رول ديال لاجوا دابا لا بليبار ديال لاجوا راه دابا لو بوست هذا البوست ديال لاجوا خاص لا بليبار ديال لي فورماسيون اللي كنديرو لي فورماسيون ديال لونترينور. ما كنديروش فورماسيون ديال لاجوا. هو لاجوا راه اونترينور براسو. مي لاجوا كوك لاجوا راه هو اللي ما يبانش ما كيبانش في الشاشه. ديما كتلقاه بالضو ديما كتلقاه خدام. هو كيعرف المدرب تيقرا المدرب شنو باغي تيقرا الفكره ديال المدرب شنو باغي. المدرب ديما كتلقاه ديما تيخليه اليز كيدير سي لو ليان حتى هو ما بين المدرب واللعابه. لا كيدير كل شيء. يعني خاص المدرب يجي يلقى اللعاب يلقاه مزيان يلقى بيرفورم يلقى اللعاب اب طول لو ماتش فهمتيني. هذه الحمد لله الكاريزما عندي واللي عاونوا هما لي فورماسيون اللي درت انا. يعني بالنسبه لي مشى كون راسو باش رجع للفريق. يعني بكل صراحه باش تنكير بالنسبه لي كنشكر يعني المسؤولين ديال الوداد في سعد ناصر والاعضاء ديال المكتب اللي رحبوا بيا وجيت لدارنا بكل صراحه. وملي كنشوف يعني في وسائل التواصل يعني بكل صراحه كل شيء تيرحب الجماهير يعني فرحات بالمشرفه. هذه ستينيه اللي غتكون بالنسبه لي يعني حمل. وان شاء الله غادي نوعدوا الجماهير ان شاء الله باش داكشي اللي كيتمناو واللي كانوا كيتمناو بالمشرفه ان شاء الله غادي لينا. وبالنسبه لي انا باش تكون مع فوزي بنزرتي بكل صراحه راه
راه شي فيرتي بالنسبه لي انا. تهضرنا شويه على لا كارير دو سي بن شريفه en tant que coach, en tant que adjoint notamment. بغيت نهضر معاه حتى على لا كارير ديالو de footballeur, parce que vous êtes d'accord, si Mohamed Ben Cherifa fait partie peut-être du top 10 des meilleurs tireurs de coups francs في المغرب. Je pense à lui, je pense à Rachid Daoudi, je pense à Timoumi, Allah Chafé, je pense à un certain nombre de très très grands footballeurs اللي كانوا كيماركيو الكونفرنس بزاف. غادي نهضروا شويه على لا كارير ديالتو. Justement, tu as parlé d'une chose assez importante, tu as parlé de cette de l'époque où il y avait des conditions vraiment différentes à aujourd'hui. انا c'est ma question لسي محمد. شنو اللي تبدل في الكره المغربيه بالنسبه لك ما بين ليبوك اللي انت سي محمد كنتي كتلعب واليوم اللي وليتي انترينور؟ واش بون ايفيدامون التيرانات جيماجين لا سيتوياسيون ديال لي جوار كاين فرق كبير حتى في لو نيفو دو جو ولا لا؟ لا à le khat, c'est Mohamed Ben Cherifa. On va le retrouver dans un instant. En tout cas, nous, on lui souhaite beaucoup de bonheur, beaucoup de courage dans cette nouvelle aventure avec El Wydad. Je voulais savoir effectivement l'évolution, puisque lui, il a joué la fin des années 90. تعرف حميد بين الفوتبول الفوتبول راه كيتبدل فهمتيني راه كيبقاش هو Mais c'est vrai que si Mohamed, je pose la question si Mohamed, les conditions les footballeurs aujourd'hui si Mohamed, tu es d'accord que بالنسبه لكم انتم فاش لعبتوا كما قال عثمان واحد الوقيته ما كانش حتى المسخون aujourd'hui الكويريه ديالنا لا حنا دوزنا المسخون في البدايه. عثمان دو على راسك عثمان غيبون. لا شوف راه سي حسن هو عارف كل شيء. هو تما الوداد ديما معروفه دار كبيره وديما كان يعني لي ديريجون كانوا توفروا يعني الوسائل باش الانسان يدوش. هذه ما يمكنش. لا بيان سور انا كنهضر سورتو على التيرانات مثلا. تي داكور سي محمد انت لعبتي في دي تيران في لاكوب مثلا ولا عثمان اللي جبدوش عثمان راجل كبير عثمان كبرت يا عثمان وادوش عثمان هشام اقول عثمان لي كونديسيون سي حميد دابا ولا على بورتي ديال لو جوور عايز باش يدير كارير ديالو. بكل صراحه لي كونديسيون موجودين. يعني راه دابا حتى لي مويا لي كونطرا راه ولا اللاعب عنده كونطرا كياخذ واحد الصالير راه الا بغى ياخذ هذاك الصالير راه كتلقى راه بالنسبه لواحد راه تيقع عليك راه كتلقى باك بلس 20 باش ياخذ داك الصالير. دابا ولاو لي كونديسيون خاص اللاعب هو يعرف. دابا اللاعب خاصو يعرف شنو باغي من الكره شنو باغي من لان هو الكره راك عارف الباطا ديالها راه كل واش بوتيتر سي محمد اللي باقي سي بلوس دانستركسيون ان اللعاب الواحد يجتهد ويقرا ويشوف لامبيسيون ديالو ماشي يقول في راسو انا كنلعب الكره وصافي. بيان سور هنا كيجي لو رول ديال لونطرينور ديال لي زادجوان هما اللي كيديروا واحد تيدير واحد لا ميزازون لذاك اللعاب. تيدير ليه بحال كيعاود يفورماتي كيعرف تيدير مع دي زوبجيكتيف. كاين لي زوبجيكتيف انديفيديوال وكاين لي زوبجيكتيف كوليكتيف. بمعنى يعني مثلا كتلقى لوبجيكتيف كوليكتيف هو ديال الفرقه شنو باغا الفرقه. هذا اللاعب هذا تكون عنده في الاول عنده بروجي انديفيديوال ولكن انديفيديوال داخل الفرقه خصو يدخل في البروجي ديال الفرقه ديال اللي كيدير لونطرينور اللي كيطلب منه. هنا اللاعب خصو يخدم. دابا شوف دابا لي فوتبول اكشوال دابا شوف دابا الكره حاليا اللي بغى يلعب الكره اصير لو طرافا كيف ما قال عثمان كيف ما قال حسن. دابا راه ولا كل شيء. دابا راه ولا كاع لي كونديسيون موجوده. اللاعب خصو هو يبغي عينه ما بغاش. دابا كتلقى اللاعب تيفيق. شوف دابا كتعرف بكري ما كانوش لي كونطرا. اللاعب كتلقى خصو ضروري ديما خصو يخدم باش ياخذ داك الصالير ديالو ولا داك البريم ديالو. ما كتلقى لاعب كيسيني كونطرا ديال 4 و 5 كيجر عليه المنطقه فهمتيني. دابا كاين واحد لاجنه طالعه دابا مزيانين بحال الوداد تبارك الله. كاينين دي جو اللي خدامين كاينين دي جو اللي عندهم ليكسبيريونس. كاين واحد ان جروب اوموجين اللي بكل صراحه شي طريف نكون مع المجموعه هذه ومع شي فوتي المغربي اللي بكل صراحه كنلقى كاين ما يدار كاين الخدمه كاين لي زوبجيكتيف وكاين هو كتلقى يعني هما اللعابه في ليكيب ناسيونال لوكو كاين بارفو كيعيطوا ليكيب ناسيونال يعني كاين الميليشن في الفرقه. ان شاء الله نتمنى انا بالاكسبيرونس كيف ما قال سي حسن وقال عثمان الاكسبيرونس ديالي انا يعني ومع الاكسبيرونس ديال التيفوزي البندرسي ان شاء الله والطاقم كامل ديال الطاقم التقني ديال التيفوزي البندرسي نخدموا من اجل المصلحه ديال الفريق ومن اجل المصلحه ديال الوداد ان شاء الله. داكشي اللي كنتمناو لك السي محمد. بوتيت اخر سؤال ولا ديري رياكسيون كريمو حتى هو كنسى كريمو. لا جوست بغا يقول لنا جهرت ليه فهادشي اللي قال لنا السي محمد سور effectivement le travail encore le travail ياك كريمو. Il y a pas de miracle. Ce que je voulais de lui dire
adjoint, d'accord, mais on aimerait bien que tu as de l'ambition pour aller de l'avant. Je crois que tu penses quand même باش تكون entraîneur. ياك سي الحاج. Allô. هذا السؤال زعما à long terme, à moyen et long terme, ياك كريمو. Absolument. سي خويا كريمو كنشكرك بعدا على هاد لا كيسيون هادي. يعني اي واحد كيف ما قال هو كنظن راه جاوبك يعني في لا ريبونس. يعني كاين اشنو باغي دابا كاين هنا المستقبل. فالانسان خصو يخدم بعدا في الحاضر دابا والمستقبل راه غادي يجي راه ضروري. راه اي واحد مادام دخل الميدان هذا هو الا راه كيطمح باش يزيد للقدام. وكنظن الرجوع ديالي للوداد راه الرجوع ديالي الا هو باش يزيد للقدام. لانه بكل صراحه مفخره ليا لانه حنا شنو بغينا؟ حنا بغينا لو فوتبول الماروكان غتوقف علينا حنا لي ماروكان غنديروا الخدمه ديالنا اللي خصها تدار يعني بلا كومبانيون ديال لي كرون ميسيو بحال بنزرتي. بكل صراحه كنقول لك ونعاود نكررها الا بغيت ندير واحد دي فورماسيون في الاوروب راه غادي نخسر واحد 200,000 باش نمشي نديرها عند كلوب ولا نديرها عند سيميوني ولا غنديرها في نفس الكلوب. جاب لي الله واحد السيده هو هنا يعني بلان يعني التيتر عنده غادي ناخذ منه يعني لا كريم ديالو هو وجو كخوا راه راه يعني بكل صراحه رجل يعني تيبغي الخير وتيبغي لونسي لحتى ما قال لي الطاقم اللي كيخدم معاه. En tout cas حنا نتمناو لك الخير السي محمد بن شريفه. كوراج pour cette nouvelle aventure مع الوداد الرياضي. بن شريفه nouvel adjoint du Wydad de Casablanca. Merci du fond du cœur سي محمد. محمد نقولوا له شكرا. نعم شخصيا تفضل اسمع. انا شخصيا يعني كنتمنى لبن شريفه التوفيق لان كنفرح ملي كنشوف شي انكس ديال الوداد انك جوور كومبيتون اللي تو في الستاف سا في غران بليزير. هذا كان سا في غران بليزير اي جو بو ميم دير بون ميرسي الناصري قال عثمان. سي فري باسكو il faut خاصو لان كاين كيف كاين شي ناس اللي ضد لي زيكس يكونوا في الوداد مي يشوش هذاك كما ديال الشوش ولا تشويش فوالا هذه ولات تبادي على مود اللي كيشوشوا في راس ديال الرئيس باش ما يجيبش هذوك. مي او كونترير الى بيان في جاب بن شريفه كنتمنى لك التوفيق من قلبي الخالص. سي بيان لا بروف كما كيتصنتش هذا اللي كيشوشوا. نعم سي بيان لا بروف ما خصوش يبقى يتصنت لهم لان الوداد هذه كيف كنقولوا هذه الكلمه هذه اللي تعلمتها في البرتغال تيقول لك ميم كيقول لك رئيس مع رئيس كيكون انتخابات ديال الرئاسه ملي كينجح هذا الرئيس صافي تيقول لك حنا صافي حنا مع الرئيس اكس حنا معاه. حنا كنا سي فري حنا كنا معاه لانه رئيس ديال نادي الوداد الرياضي حنا كنا معاه. توفيق لبن شريفه كيف قال دي نوتر اكسبيريونس مع ان غانيور ان نوم دي تيتر اللي هو بنزرتي. سي فري il faut le dire il faut le reconnaître c'est pas question كنهضروا هنا بعد. Je vous invite à aller voir le palmarès ديال فوزي البنزرتي vous verrez que c'est peut-être un des meilleurs coachs en Afrique. كيتعلم منه نتمنى له التوفيق حتى شي نهار يكون نيميرو 1 في ان شاء الله شي فرقه اخرى. سي تو المال فرقه اخرى ولا او سي جامي. انا كنتمنى حتى نشوف شي انك جوور ديال الوداد هو لونتري برينسيبال ديال الوداد. اي بوركوا با بوركوا با سي فري. Merci beaucoup سي محمد. Merci du fond du cœur et courage. On te souhaite évidemment beaucoup de bonheur. تفضل. شكرا خويا حميد كنشكرك وكنشكر يعني كل من يعني ساهم من اجل يعني الرجوع ديال بن شريفه دون انسى يعني بكل صراحه رئيس فريق سعيد الناصري والمكتب المسير ديالو وجميع الاخوان محمد طالاني بكل صراحه اللي رحبوا بيا وجيت للدار ديالنا وان شاء الله نتمنى داكشي اللي كيترجوا نحقوا لهم ان شاء الله تعالى بتضافر جميع يعني الطاقم التقني ديال الفريق والتشجيعات ديال الكيان ديال الجمهور الوداد العظيم.